الحمد لله الذي أقالنا يومنا هذا ولم يهلكنا بذنوبنا. الحمد لله الذي أقالنا يومنا هذا ولم يهلكنا بذنوبنا. الحمد لله الذي أقالنا يومنا هذا ولم يهلكنا بذنوبنا. الحمد لله الذي أقالنا يومنا هذا ولم يهلكنا بذنوبنا. الحمد لله الذي أقالنا يومنا هذا ولم يهلكنا بذنوبنا. الحمد لله الذي أقالنا يومنا هذا ولم يهلكنا بذنوبنا. الحمد لله الذي أقالنا يومنا هذا ولم يهلكنا بذنوبنا. الحمد لله الذي أقالنا يومنا هذا ولم يهلكنا بذنوبنا. الحمد لله الذي أقالنا يومنا هذا ولم يهلكنا بذنوبنا.